هذا ميالي قابل للتعديل اللي تحكم فيه. رانا نعلبو فيه، نحطوه في كارطون ونغسلوه. الاخوة كاين اللي يعيطونا عليه. هذا عندنا منه حبات، حاجة قليله، importation هذه مش مخدومة محليا. هذه اللي مالفين تشوفوها في القنوات الصينية وفي علي بابا، علي اكسبريس، هاي عندنا درك. هذا نغسلوه الولاية، وهذا الولاية هادو جماعة عندهم motoculteur، جرار يدوي، هم طلبوه نعلبوه مليح باه ما يجرحمش. شوفه ماضي بزاف، نعلبوه مليح، نحطوه في كارطون ونديرو له سكوتش ونغسلوه ان شاء الله. اللي مهتم بهذه الادوات يتصل. هذه والله ادوات خلاف. هاو شوف كيف مداير باه تشوف مليح، تاكد كيف مخدوم. هاو الحديد تاعو مفورسي. هذه منين تدور يدور الاسفل والاعلى. الذراع تاعو هاو شوف كيف مفورسي ثاني. وهادو فؤوس الحرث ثاني طلبهم اخا، ما راح نعلبوه ونغسلوهم ثاني. الحديد تاعو مليح بزاف، هذا مطبوع، راك تشوف من numéro de série بكلش. اللي مهتم يتصل. نحطوه في كارطون هكذا، نغلفو، نديرو له سكوتش باه ما يقيش الناس. صح اداه ثقيلة وصعيبه، بصح ما كاينش مشكل نغسلوها. اللي يحب نغسلوها لكل الولايات. راك تشوف هنايا لازم نفورسيوه مليح ثاني باه ما يجرحش الناس. خدمة صح معليش. ايوا هكذا نعبيك المحرات خطير شوية، ونباليو هكذا مليح. او الاخر يستنى هكذا باه ما يأذي ال livreur وما يأذيش الناس ثاني.